السلام عليكم حبايبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين، وربنا يا رب يعد عليكم الايام بخير، ويا رب يعد عليكم ويجعلنا كده رمضان جميعا يا رب، لا فاقدين ولا مفقودين، ويجمعنا يا رب دايما على خير دايما كده. النهارده ان شاء الله يا حبايبي هنعمل فيديو كده، حاجه بسيطه صغيره ان شاء الله، بمناسبه ان احنا الايام ديت ايام موسم لخزين الجبنه والسمنه البلدي. ان شاء الله هنسيح مع بعض السمنه و... وان شاء الله تكون وصفه الطريقه سهله وبسيطه وهتعجبكم، وخليكم معايا لاخر الفيديو. هقول لكم على حاجه مكون نضيفه ليها يزود لكم الكميه. بصوا يا حبايبي، اهي السمنه اهي معانا بدات تسيح، وان شاء الله هي بصوا اهي ساحت معانا اهي. على فكره نفضل ايدينا فيها نقلبها علشان ما تشطش من تحت، وهي على نار متوسطه. وما تبدا تسيح كلها هنبدا نهدي عليها النار علشان خاطر ما تشطش مننا ولا تمسك في ايه في الحله. بصوا يا حبايبي اهي، بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله لا قوه الا بالله، حاجه جميله. وان شاء الله يا رب ايه، ربنا يا رب اللي يعمل، يا رب اللي يعملها تبقى وصفه سهله وبسيطه وبالنسبه لكم، وبالهنا والشفا للي يعمل واللي ياكل يا رب. جميله اهي يا حبايبي، بسيطه خالص وبالراحه. خلي ايدك فيها دايما علشان خاطر ما تشطش ولا تمسك في الحله من تحت ويبقى فيها ريحه الشياط. هفضل معاكم ونكمل مع بعض. لا خليكم معايا، واللي ما اشتركش في القناه يا حبايبي يا رب يشرفني وينورني، وما تنسونيش باللايك، واللي ما اشتركش يشترك ويدوس على كلمه الكل عشان يوصل لكم مننا كل جديد، ويا رب نكون بنقدم لكم محتوى هادف ويعجبكم. بصوا يا حبايبي اهي السمنه ساحت كلها اهي، بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله ساحت خالص. ودي الرغاوي بتاعتها دي طبعا اللبن اللي بيبقى فيها زياده، احنا هنقعد هتقلبي فيها دايما ايدك فيها عشان ما تشطش من تحت خالص ويبقاش فيها ريحه الشياط. قلت لكم تاني حبايبي اهي، عشان انا قلت لكم هنبقى مع بعض ماشيين خطوه بخطوه ومرحله مرحله. كل الرغاوي اللي على الوش هي بدات ان شاء الله تروح، وبدانا في مرحله ان هي تستوي وتبقى كويس، وناخد منها بقى السمنه. واللي تحت ده بيبقى المرطه، على حسب كل بلد او كل قريه بتبقى مسميها ايه، احنا بنسميها المرطه اللي بتطلع منها. وهي معاكم اهيت بالراحه، اقولكوش يا بنات ما شاء الله الله اكبر، ريحه السمنه البلدي ريحتها تحفه جميله جدا. يعني يا رب كل اللي يجيب اللي يبقى يجيبها من مصدر موثوق منه، عشان خاطر احنا الايام دي ربنا يرحمنا فيه غش. فاللي عايزها فعلا يجيب من مصدر موثوق، وربنا يرحمنا يا رب في الايام اللي احنا فيها دي وفي الغلاء اللي احنا فيه يا رب ويرفع عنا الغلاء والبلاء يا رب، اللهم امين. اهي يا حبايبي خلاص اهوت، هنحط عليها معلقه ملح. معلقه الملح منها ماده حافظه، ومنها ان هي ايه، هي ما يخليهاش ان هي تبوظ او تعفن، وتتحفظ يا حبايبي، يحفظوها في بطرمانات، في بطرمانات ازاز، ما تتحفظش يا حبايبي في بلاستيك عشان السمنه ما تعفنش. من معلقه ملح اهي، في بطرمانات ازاز يا حبايبي، عشان خاطر ما تعفنش الحاجات دي ما بتتعنش في بلاستيك، علشان خاطر بتقعد معانا فتره طويله، فعشان ما يحصلش لها حاجه او ريحتها تغير. نحافظ على الحاجه النهارده، ربنا دي نعمه من ربنا ايه يديمها علينا يا رب. كده السمنه خلصت اهيت، هنطفي عليها خالص ونسيبها تهدى عشان نعبيها. هنعبيها مع بعض، وهقول لكم على خليكم معايا عشان اقول لكم هنحط عليها ايه يزود لنا الكميه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي حابه ان هي تسيبها صافيه زي ما هي وتستعملها بألف هنا وشفا، واللي حابب ان هو يزود معايا زي ما انا هزودها كده، انا بسيب جزء صافي عشان خاطر مثلا حلويات معجنات اعملها. طبعا انتوا عارفين الحاجات دي بتحب السمنه الصافيه، وجزء بزوده عشان الطبيخ، الرز، بيض، للاستعمال يعني. كل سنه وانتم طيبين، داخل علينا رمضان وهيبقى استهلاكنا في الحاجات دي كتير. ربنا يعود عليكم وعلينا وعلى الامه الاسلاميه بخير يا رب. فاللي حابب يعملها كده ماشي، واللي حابه تعملها كده ماشي، زي ما
كل واحد على حسب ظروفه يعني، وعلى حسب احتياجاته. اهوت يا حبايبي. هنزودها بقى، هنزودها زيت ذرة اهوت. بسم الله الرحمن الرحيم. نصها البطرمان بياخد حوالي يجي كيلو، نصه بحط سمنة ونصه بحط زيت، او على حسب ما انت عايزة. ممكن تخليه 3/4 سمنة وربع زيت زي ما انت عايزة. وهو ده شكلها اما بتبرد. هو دوت شكلها. ويا رب تكون عجبتكم، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.